مسلسل اتعرض في رمضان كان اسمه بطلوع الروح. بعيدا عن الجدل اللي عمله المسلسل ده ومن وقت التصوير وفي كلام حوالين المسلسل، وإذا كانت الشريعة الإسلامية بتقول جلد المرأة وقوفا أو قعودا، لكن المسلسل ده طرح قضية في غاية الأهمية، قضية العائدات من داعش. الموضوع ده كمان كان تم إثارته من 4 سنوات في مجلس حقوق الإنسان في جنيف، وكان في نقاشات كتير قوي مع البعثات الدولية حول رفض الدول الأوروبية بالذات لاستقبال العائدين من الجماعات الإرهابية. خليكم معانا هنشوف ونسمع ونتكلم عن ازاي الآليات الدولية لحماية حقوق الإنسان اتعاملت مع مشكلة العائدات من داعش والعائدات من الجماعات الإرهابية. خليني أقول لكم إن الواقع بيثبت إن ملف العائدين من داعش والعائدين من الإرهاب والجماعات الإرهابية ده مش جديد، ده قديم، وحتى يمكن بيرجع لأواخر التسعينات بعد ما الحملات اللي اتقالت عنهم المجاهدين ابتدوا يرجعوا لبلدانهم مرة تانية من أماكن النزاعات اللي كانت بتفجر بعد الحرب الباردة من ساعة ما أمريكا أعلنت الحرب على تنظيم القاعدة. وقتها سمته بالحرب على الإرهاب، وده كان في 2001 لو تتذكروا، وبدأ خطر العائدين يأخذ شكل تاني، لأن التنظيمات دي كانت وقتها زمان عشوائية، أهدافها محدودة، إنها تضرب محطة قطر زي اللي حصل في لندن أو تعمل تفجيرات في أسبانيا، وكان الموضوع قاصر على عمليات إرهابية منفردة. شفنا كلنا في بعض الدول زي الولايات المتحدة الأمريكية وقامت وعملت انتهاكات خطيرة في حقوق الإنسان، وسمعنا وشفنا كلنا ما حدث في سجن أبو غريب وجوانتانامو. الآليات الدولية بقى لحماية حقوق الإنسان في الوقت ده وتحديدا سنة 2005 عملت آلية جديدة، أنشأت آلية جديدة سمتها ولاية المقرر الخاص المعني بحقوق الإنسان في سياق مكافحة الإرهاب. الآلية دي على فكرة اللي أنشأها هي لجنة حقوق الإنسان. لجنة حقوق الإنسان دي اللي تم إلغائها وحل محلها مجلس حقوق الإنسان، وده كان يعتبر أول تدخل من الآليات الدولية لحماية حقوق الإنسان في موضوع العائدين من الإرهاب ومكافحة الإرهاب واحترام حقوق الإنسان في سياق مكافحة الإرهاب. الولاية دي اللي هي بتاعت المقرر الخاص فضلت تتجدد لحد النهاردة. آخر تجديد للولاية دي كان في الدورة الأخيرة لمجلس حقوق الإنسان اللي كانت في مارس سنة 2022. لو جينا اتكلمنا عن الإرهاب في المنطقة العربية هنلاقي إن الإرهاب بدأ يتزايد وترته، وبدأ يحصل توسع في العمليات الإرهابية بالذات وخاصة لما كان فيه ضعف موجود في الدول العربية في ظل ما يسمى بالربيع العربي. وشفنا كلنا ان بدأ تنظيم داعش الإرهابي يطلع، واللي عملوا تنظيم داعش الإرهابي في المنطقة العربية كلها محدش طبعا يقدر ينكره ومحدش ما شافهوش. داعش استغلت حالة الضعف اللي كانت موجودة في المنطقة العربية وبدأت تعلن سيطرتها على مناطق من دولتين من أهم الدول، سوريا والعراق زي ما حصل في الرقة والموصل، وبدأت تعلن إقامة دولة الخلافة المزعومة. وهنا الأمم المتحدة قالت إن فشل الدول في كل من سوريا والعراق هو اللي خلى تنظيم داعش يسيطر. استقبلت وقتها داعش آلاف المقاتلين من داخل وخارج منطقة الشرق الأوسط. المقاتلين دول لما راحوا لتنظيم داعش ما راحوش لوحدهم، ده كل مقاتل كان واخد مراته وعياله معاه، يعني راحوا بأسرهم
وابتدت هنا العمليات الإرهابية تاخد شكل منظم بدل ما كانت بتاخد شكل عمليات عشوائية وفردية زمان. وبدأ داعش وتنظيم داعش يجند حوالي 40,000 مقاتل وأسرهم. الناس دي جت من حوالي 80 دولة حول العالم وراحوا على سوريا والعراق. كلنا شفنا وسمعنا داعش لما كانت بترتكب جرائم باسم الدين وقتلوا الأبرياء وحرقوا الناس وسابوا النساء وغيرها من الانتهاكات اللي كان بيرتكبها تنظيم داعش. علشان كده لقينا الخبراء الأمميين والمقررين الخواص وهم بيكتبوا التقارير بتاعتهم عن أوضاع حقوق الإنسان في سوريا أو في العراق، أو كانوا بيتكلموا عن النساء وعن حرية الاعتقاد، دايما كل التقارير دي الصادرة من الأمم المتحدة كانت بتتكلم عن تنظيم داعش بشكل كبير. وعلشان كده كمان في تأييد كبير حصل في العالم للحرب على الإرهاب وعلى داعش وعلى الجماعات الإرهابية. طبعا الحرب دي ما كانتش حرب بسيطة على الإرهاب، ولكنها كانت حرب مكلفة في العالم كله وفي الدول اللي كانت بتتعرض للعمليات الإرهابية اتدفع ثمنها أموال وأرواح وشهداء من الأبرياء. العالم ما كانش مستعد لمرحلة ما بعد الحرب على داعش، لأن بعد داعش ما بقاش عندنا بس إرهابيين عائدين من الدواعش أو من الجماعات الإرهابية، لا ده بقى عندنا كمان زوجات الإرهابيين وأطفال الإرهابيين، ودول كانوا موجودين بنسبة كبيرة من العائلات اللي كانوا موجودين في سوريا وفي العراق. لما انهار التنظيم فضلت هذه الأسر وهذه الزوجات والأطفال محتجزة في معسكرات. المعسكرات دي كانت تابعة طبعا لقوات زي سوريا الديمقراطية في شمال شرق سوريا، وكان مثلا على سبيل المثال يقدر عددهم بحوالي 13,000 شخص. بعد هزيمة داعش وهروب المقاتلين بتوع داعش سابوا الأسر والأطفال موجودين هنا، ومجندين سابقين موجودين في داعش، موجودين في سوريا، موجودين في العراق، ومحدش كان عارف هيتعامل معاهم ازاي. هل نسيبهم في مخيمات زي مثلا مخيم الهول ويفضلوا هناك هم وأطفالهم وده يعدي قنابل موقوتة ممكن تنفجر في أي وقت، ولا يرجعوا بلدانهم؟ كل بلد تتعامل مع مواطنيها بالطريقة اللي تشوفها. الغريب بقى إن اللي قال الناس دي ترجع لبلدانهم اللي هم العائدين من الإرهاب كان الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب. ورغم منطقية كلام الرئيس الأمريكي، ونادرا طبعا إنه كان يتكلم كلام منطقي، لكن الواقع بيقول إيه؟ بيقول إن معظم الدول وخاصة الغربية رفضت إن هي تستقبل مواطنيها العائدين من الإرهاب أو اللي احنا بنسميهم عودة المقاتلين يعني. ده كل الدول كمان كانت خايفة من الخطر المتمثل في الناس دي. أفكار الناس دي وفقا للأرقام اللي تخض والإحصائيات من أكتر من مصدر أكدت إن عمليات ترحيل النساء اللي تم فك ربطهم بتنظيم داعش إلى بلدانهم كانت جزئية طبعا، لأن قدرت أحد الدراسات دي اللي تم إجراءها عن طريق مركز مهم جدا، المركز الدولي لدراسات التطرف اللي موجود في لندن. قالوا طبعا إن بحلول يوليو 2019 رجعت حوالي 609 امرأة لبلدانهم الأصلية. في الوقت نفسه بتستمر معاناة كام بقى؟ 18,000 امرأة في مخيمات النازحين زي الهول في شمال شرق سوريا. هنلاقي كمان ان معظم الرفض من الدول الغربية دي ان هم يرجعوا لبلدانهم الأصلية. مثلا صدر حكم من أكبر محكمة إدارية في فرنسا، حكم من فرنسا رفضت بعودة النساء اللي تم فك ربطهم
بالمقاتلين في داعش. ده في دول كمان بترفض مبدأ العودة من أصله، مش إن هي ترجع للمحكمة مثلا. ده هم عشان كمان يريحوا دماغهم هذه الدول الغربية أسقطوا الجنسية عن المقاتلين وعن أسرهم، وقال لك دول مش مواطنين عندنا، استقبلهم ليه؟ دول لا يحملوا الجنسية. زي مين؟ الدنمارك، فرنسا، ألمانيا، بريطانيا، إندونيسيا، كل دول أسقطوا الجنسية. الواقع بيقول إن العائدين من الإرهاب حتى لو رجعوا بلدانهم الأوروبية ممكن يعرضوا لخطر إن هم يتحطوا في السجن أو في المعتقلات، وهنلاقي إن الدول تتعامل معاهم على إن هم إرهابيين، حتى إن بعض النساء والأطفال ممكن يكون ملهمش ذنب لأنهم اجبروا على إن هم يدخلوا التنظيم، ومش بيتم إجراء تحقيقات عشان نثبت هل هم فعلا مجرمين حقيقيين يستحقون العقاب ولا هؤلاء الأطفال والنساء ضحايا. هنا احنا بنتكلم عن النساء. ليه؟ لأن الأطفال من المفترض انه يتم اعتبارهم في كل الحالات ضحايا. ده طفل اتولد في ظل ظروف هو لم يتم الاختيار، ما اختارهاش. السؤال دلوقتي الآليات الدولية لحماية حقوق الإنسان هنا تعمل ايه في الموقف ده؟ ناس ملهمش ذنب. وشوفنا قصص كتيرة، مش بس مسلسل بتروع الروح اللي احنا بدأنا بيه حلقتنا اللي كان بيعرض حقائق طبعا لا يمكن انكارها. في ناس اتضحك عليها وناس اتخطفت وناس اتحطت غصب عنها. الحقيقة هنا ان دور الآليات الدولية لحماية حقوق الإنسان لم يكن قوي بدرجة كافية، وتحديدا بعد 2019، لان في بيانات كانت بتركز على داعش وعلى تنظيم داعش وعلى الإرهاب في داعش. هذه البيانات والتدخلات قلت، بقت قليلة. تركيزهم على الموضوع بتاع العائدات تحديدا مش عايز اقول منعدم، لكن كانوا بيحذروا بس من خطورتهم ومن خطر داعش. لكن المقررة الخاصة المعنية بمكافحة الإرهاب مهتمة بقضية العودة إلى البلدان الأصلية، حتى لما كان اهتمامها ده ضعيف وبيزيد واحدة واحدة، لكن القضية ما زالت مطروحة حتى الآن. وده من اهتمامات الأمم المتحدة واهتمامات المقررة بصفة خاصة. الضحايا اللي احنا بنشوفهم، هنلاقي مثلا على سبيل المثال في ضحية كانوا بيتكلموا عليها وهي حالة السيدة شميمة بيغوم أو ما تعرف بعروس داعش. الحقيقة احنا لو فتحنا المجال لقضية العائدين والعائدات من داعش هنلاقي ان الدول الأوروبية كالعادة طبعا بترتكب انتهاكات جسيمة في حقوق الأشخاص دي، زي الحرمان من الجنسية. بعضهم اتعرض لتعذيب، وده مثبت في تقارير صادرة من الأمم المتحدة ومن خبراء مستقلين. الدول الأوروبية زي ما بنقول وبنقرر دايما هي عندها ازدواجية في المعايير. لما تيجي على البلاد في الشرق الأوسط تطالب هذه الدول باستقبالهم واحترام حقوقهم، لكن لما يبقى عندهم هم في بلدهم للأسف انتهكوا حقوق العائدين والعائدات من داعش وقالوا ملهمش حقوق وأسقطوا عنهم الجنسية. الآليات الدولية بقى زي ما بنقول يجب أن يكون عليها دور كبير في حماية هؤلاء والدفاع عنهم، لكن إحنا خلينا نعترف أن إيدها مغلولة. القضية صعبة شائكة، عشان نوصل لحل فيها محتاجين تعاون بين مين ومين؟ تعاون بين الدول اللي فيها المخيمات زي سوريا والعراق مثلا، والدول الأصلية اللي بينتمي إليها النساء اللي تفك ربطهم بالجماعات الإرهابية. فلازم هنا يحصل هذا التعاون. الدول الغربية خايفة عشان الناس ديت وناسين ان في مخيم زي مخيم الهول، والتقارير اللي موجودة تقارير مرعبة، تقارير تخوف عن الأوضاع هناك. وشفنا فيديوهات لهجوم أطفال موجودين في المخيم على مراسلين كانوا بيغطوا ويعملوا تغطية صحفية. ده بيعكس ايه؟ بيعكس ان الأطفال دي عايشة في وضع مأساوي إنسانيا ونفسيا وذهنيا. الأطفال دي تعتبر يا جماعة قنابل موقوتة، مشروع لإرهابي صغير لو ما تمش التعامل معاها بالطريقة السليمة والمناسبة والإنسانية. علشان كده الأمين العام للأمم المتحدة كان بيشيد بأسلوب دولة زي كازاخستان لما اتعاملت مع هذا الملف
بدأت تتعامل بأسلوب يعتبر بيسموه اللمسة الناعمة في معالجة مسألة رعاياها اللي انضموا للداعش. موضوع العائدات موضوع خطير، لازم يكون في تعامل أممي وحقوقي وإنساني أكتر من كده، لأن الناس بإهمالها ده بيسبب خطر. بقاء الناس في معسكرات مش أمان، لأن الملف ده لازم مجلس حقوق الإنسان يهتم بيه، لازم يناقش باستمرار في كل دورة من دورات المجلس، يناقش هذه القضايا. إيه المانع إن إحنا نقترح إنشاء آليات جديدة، زي مثلا نقول يجب أن يكون هناك مقرر خاص أو فريق عامل مهمته بحث ملف العائدين أو العائدات من داعش لفترة مؤقتة، يمكن نلاقي حل للموضوع. يبقى في تفاوض بين الدول اللي فيها المخيمات وبين الدول الأصلية اللي بينتمي إليها العائدين أو العائدات من الإرهاب. في نهاية حلقتنا احنا عايزين نأكد على حاجة مهمة جدا، هي إن الآليات الدولية لحماية حقوق الإنسان مش بتعطل مكافحة الإرهاب، لكن هدفها عدم ظلم الأبرياء اللي ممكن يكونوا راحوا زي ما بنقول كده في الرجلين وأجبروا على التواجد مع الدواعش. الآليات الدولية يا جماعة هدفها وقف وجود روح جديدة تكون خايفة ترجع لبلدها، ده إنسان وهتفضل عايشة في مخيم، فلازم الدول الكبيرة تحاول تدي الفرصة للآليات الدولية علشان تكون محل للتفعيل وتبدأ تلتزم بالقرارات الأممية علشان نحل أزمة العائدات من داعش. كنت معكم أنا أيمن عقيل، وده برنامج UN بالعربي.